مميز بسهرة سمايل فور باتر لبنان للنجم ناجي القسطى يلي أطل على جمهوره بأغنياته يلي عم بتحقق نجاحات كتير كبيرة لبنانيا وعربيا. واللافت بالسهرة الديو العفوي يلي التقطته عدسة صوت لبنان إلى جانب الفنان الكبير نقول القسطى، وكانت تحية حب كبيرة لعروسة البقاع. بليلة وصفت بليلة من العمر أحيا السوبر ستار راغب علامي حفل مظهر البيدوبي، وكالعادة كانت الأجواء حماسية وقدم راغب علامي مجموعة من الأغنيات، وكان تفاعل كتير كبير تحديدا مع أغنيات الريبرتوار القديم. افتتح المؤلف الموسيقي اللبناني عمر الرحباني عروض الصالة الثقافية ضمن مهرجان ربيع الثقافة 17 بالبحرين بحضور حاشد ومكتمل العدد، ضم شخصيات اجتماعية فنية وإعلامية. النجم وليد عوض عم بتحقق أغنيته الجديدة من أول نظرة نسبة استماع كتير كبيرة على مواقع التواصل الاجتماعي، والأغنية أيضا عم تسمعوها عبر أثير إذاعة صوت لبنان. ذكريات ذكريات هسا حبنا ذكريات. يواصل النجم جوبر أشي نجاحاته وحفلاته ببيروت، وعم بتلاقي الكفرز يلي عم بيعملون نسبة استماع أيضا كتير كبيرة عبر صوت لبنان وعبر مواقع التواصل الاجتماعي.